تصلحش، وهاي لابسه محزوق ما تصلحش، وهاي موشمه ما تصلحش. صاحبي انا موشمه ونفتخر بروحي وضاربه روحي. ضربه يديك؟ وضربه يديا زاده. قداش من ضرب؟ ما باش تحسبهم باش تغلط. انا اخترت باش نقعد في البرد في الليل، معناها في نقعد في البرد وما على بالي بشيء وقدام تبات في الشارع؟ انا ساعات نبات في الشارع، على باش نكذب معناها مانيش بنت ولا حاجة. انا بابا مطردني من الدار، هو مرت بابا. علاش طردوا؟ عندي مرت بابا قالت له يا انا يا بنتك في الدار. قدام الكرهبه تقف واطلع نولي نحكي، نولي نتكرم سيب مانيش طفله. نقول له معناها انت عندك كرهبه وعندك فلوس باش تاخذ انا معناها شرفي؟ من الاخر معناها تصور انت على زوج سوردي معناها وكرهبه باش ياخذ لي انا شرفي معناها. اما نحب نقول كلمة كهو نحب نوصلها، سيح بابا واللي باش يحكيوا عليا واللي باش يعلقوا عليا واللي باش يقولوه الكل، انا نقول بابا ومرت بابا حسبي الله ونعم الوكيل، اما نبقى راني راجل فوق ما تتصوروا انتوما.